هاتي بيضاية وكوباية من العسل الأسود وتعالي نعمل أحلى كوكيز من غير سكر بقى ومن غير مضرب كهربا يجنن. هتجيبي بقى بيضاية وكوباية من العسل الأسود، هننزل بالعسل الأسود عليهم بيضاية ومعلقة صغيرة من الفانيليا وقلبي كويس جدا لحد ما البيض يختفي، نص كوباية من الزبدة السايحة وقلبي بقى لحد ما الزبدة تختفي، 3 كوبايات ونص من الدقيق المخصص للحلويات أو البسكويت، وبعد كده هننخلهم كويس، معلقة صغيرة من الملح، معلقة صغيرة من البيكنج باودر، وقلبي بقى كل المكونات دي كلها. لو ولادك ما بيحبوش العسل الاسود اعمليها بجد حاجه حلوه قوي لحد كده ما الدقيق يختفي. مش هنعجن بقى البسكويت، البسكويت ما بيتعجنش، لحد ما تلاقيش متلزق في ايدك كده، هو ده القوام المظبوط. شوكليت شيبس بقى وشكلي احلى كوكيز في الدنيا. عايزه اقول لك خطير ويبقى حلو قوي في اللانش بوكس. خلصنا كل الكميه دي كلها ببيضايه واحده بس. دخليها بقى فرن مسبق التسخين على درجه حراره 160 في الرف الوسطاني من 10 دقايق ل 15 دقيقة، وبتطلع بالجمال والحلاوة دي. جربوها هتعجبكم جدا، ولو عجبك الفيديو لايك وشير وسبسكرايب لقناتنا. باي باي.